مرحبا، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بخير يا رب. اليوم رح نعمل مع بعض وصفة البرجر الطري. ألذ خبز برجر ممكن تعملوه بالبيت، طعمته وريحته بتشهي، أحلى من الفرن بكتير. يا ريت إذا عجبكن الفيديو تعملوا لايك، وإذا كنتوا بعدكن مش مشتركين بالقناة يلا اكبسوا زر الاشتراك بأسفل الفيديو ورنوا الجرس لتوصلكن كل الوصفات الجديدة. هيدي الوصفة من دون ولا بيضة ومن دون حليب سائل أو حليب بودرة. النتيجة روعة كتير طيبة. العجينة بتجنن، أنا سميتها العجينة السحرية. تابعوا معي الفيديو للآخر لتشوفوا شو سر هالخبز الطري والهش من دون بيض ومن دون حليب. يلا نبلش. بدنا 4 كبايات من الطحين المتعدد الاستعمالات يكون منخول، بزيد عليه معلقة كبيرة من الخميرة ومعلقة كبيرة من السكر. أنا استعملت الخميرة الفورية. بحرك كل المكونات الجافة مع بعض وبترك حفرة بالنص. سلقت حبة بطاطا كبيرة وزنها 340 جرام وخليتها تستوي منيح. بنقل البطاطا المسلوقة على صحن، وهون بقلكن شغلة، ما تكبوا المي. شوفوا هلأ شو بدنا نعمل بالمي بعد شوي. نهرس البطاطا كتير منيح لحتى تصير بيوريه كتير ناعمة. بستعمل البطاطا هي وسخنة لتكون أسهل بالشغل وتعطيني نتيجة أفضل. بحب ذكركن كل مكونات وصفة خبز الهمبرجر موجودة تحت الفيديو بصندوق الوصف. من بعد ما هرست البطاطا صار قوامها ناعم. هلأ صار فيي زيدها فوق المكونات الجافة يلي حضرناها. البطاطا المسلوقة بالعجين بتعطي الخبز قوام هش وطري من دون إضافة بيض أو حليب. هلأ بزيد ملعقة صغيرة من الملح وبقلب البطاطا مع الطحين مثل ما عم بتشوفوا بالفيديو. بقلب بالشوكة من دون ما أعجن أبدا. هاي الخطوة كتير مهمة. بستمر بالتقليب لحد ما يصير في عندي حبيبات صغيرة من الطحين والبطاطا. تنعجن نحن بحاجة لنص كباية من مية البطاطا المسلوقة وربع كباية من الزيت النباتي أو زيت الزيتون. مية البطاطا لازم تكون فاترة، ما تستعملوها سخنة. بقلب بالعجانة على سرعة متوسطة لحد ما تنجمع عندي العجينة ويختفي الطحين. كمية السوائل يلي ضفناها كافية للعجينة، ما تزيدوا أكتر مي. هاي العجينة لازم تكون طرية من دون ما تدبق أو تلزق بالإيد. منضيف ملعقة كبيرة من السمنة النباتية أو الزبدة مثل ما بتحبوا. أنا هاي الوصفة عم أعملها فيجن، خالية من الحليب أو الألبان. عم استعمل سمنة نباتية بنكهة الزبدة، ولازم السمنة تكون بحرارة الغرفة. منكفي العجن لمدة 10 دقايق لحد ما تصير العجينة طرية. هاي العجينة بتحب العجن كتير، كل ما عجناها كل ما عطتنا نتيجة أحسن. إذا العجانة الكهربائية مش موجودة عندكن فيكن تعملوا نفس الخطوات بالإيد وبتحصلوا على نفس النتيجة. مثل ما شايفين بس السمنة فاتت على قلب العجينة فلشت العجينة. هلأ بترجع بتجمع بعضها وبصير في عندي طابة واحدة. شوفوا هالعجينة شو روعة، طرية وملمسها ناعم مثل الحرير، ما بتدبق ولا بتلزق بالإيد وما في لزوم أبدا رشلها طحين. بعجن العجينة شوي لمدة دقيقتين بإيدي وبرجع بعملها على شكل طابة. ليكو شو حلوة، بتجنن. عجينة مثالية لكل أنواع خبز السندويشات الطري أو لوصفات البريوش. بحط بحدود معلقة صغيرة من الزيت النباتي بجاط إزاز، بنقل عليها العجينة، برجع بحط نقطة زيت على وجه العجينة وبغطيها، بتركها لحتى تخمر لمدة ساعة.
وهاي العجينة من بعد ما خمرت، شوفوا جمالها. بقلب العجينة وبقسمها ل8 قطع بنفس الحجم. أنا قسمتن لقطع وزن 125 جرام، بتعطيني خبزة حجم وسط. إذا بدكن الخبزة أكبر فيكن تقسموا العجينة ل6 قطع بس بدل ال8. هلأ باخد كل قطعة عجين بعجنها شوي بالطريقة يلي عم بتشوفوها ليصير عندي وجه مالس. برجع بعملن على شكل طابة. ما بكتر بالعجن حتى ما تتخزق معي العجينة وتضل طرية. ومثل ما عم بتشوفوا عم شكل العجينة من دون ما زيد ولا رشة طحين. بنفس الطريقة بكفي لخلص كل قطع العجين اللي عندي اياهم. عملوا لايك إذا عجبتكن وصفة خبز الهمبرجر، وإذا عندكن أي استفسار اكتبولي بالكومنت تحت الفيديو، أنا برد عليكن. تعليقاتكن كلها بتفرحني. بشكر تفاعلكن وتشجيعكن الدايم. بنقل العجين لصينية الخبز وبغطيها بورق نايلون أو بفوطة مطبخ رطب شوي لحتى ما ينشف وجه العجينة. وبترك العجينة تختمر مرة تانية لمدة 30 دقيقة. ومن بعد ما ارتاحت العجينة بدهنها بمي وبرش عليها سمسم على الوجه. وإذا ما بدكن تزيدوا سمسم فيكن تدخلوها دغري على الفرن. بنخبز خبز الهمبرجر بالفرن على حرارة 200 درجة مئوية لمدة 25 دقيقة بالرف الوسطاني. وبرجع بحمر الوجه 5 دقايق بس ليصير عندي لون ذهبي حلو. بس نشيل الصينية من الفرن منغطيها بفوطة ومنتركها لحتى تبرد. إن شاء الله تكون عجبتكن الوصفة. بشكر متابعتكن وما تنسوا الاشتراك بالقناة. إلى اللقاء بالفيديو المقبل.